السلام عليكم. اليوم حنسوي وصفة بنانا بريد أو كيكة الموز بمكونات بسيطة جدا متوفرة في كل بيت. حسيب لكم كل المقادير تحت في صندوق الوصف. أول شي حنحتاجه دقيق أبيض متعدد الاستخدامات. عندنا هنا بيكنج باودر، بيكنج صودا، ورشة ملح. عندنا كمان حنحتاج قرفة. أول شي حنضيف المكونات الجافة مع بعض. راح نخلط المكونات الجافة إلى ما تمتزج مع بعضها ونتركها على جنب. الآن عندي 4 موزات هنا هرستهم. ما هرستهم مرة عشان أبغى يكون في قوام للموز. حنضيف عليها الزيت. حنضيف سكر، أنا استخدمت السكر البني. حنضيف بيضتين كمان. آخر شي حنضيف رشة فانيليا. الآن نخلط الخليط هذا مع بعض إلى ما يمتزج. الآن حنضيف المكونات الجافة على الخليط حقنا. الآن بالسبوتيلا بس حنخلط إلى ما يختفي الدقيق ويمتزج مع المكونات. ما نبي نخلط زيادة عشان ما يتفاعل الجلوتين الموجود في الدقيق. هذا الخليط حقنا صار جاهز. أنا عندي صينية دهنتها شوية زيت. الآن حنضيف عليها الخليط حقنا. نوزع الخليط بالسبوتيلا بالتساوي. هذا شكل الخليط حقنا. الآن حندخله على فرن مشغلينه من قبل ب10 دقايق على 350 فهرنهايت أو 180 درجة مئوية. هذا شكلها بعد ما خرجت معانا من الفرن. صراحة الريحة ما أقدر أحكي لكم، معبية كل البيت. حياخد معانا في الفرن تقريبا من 40 ل50 دقيقة. أتمنى تكون عجبتكم الوصفة. إذا عجبتكم لا تنسوا اللايك والاشتراك في القناة، واكتبوا لي في التعليقات إذا سويتوا الوصفة. أشوفكم المقطع الجاي.